مهرجان العسل المصري السابع، حديقة الحرية بالقاهرة. عندك السمر. عندنا السمر ده متميز اللي الناس اللي مثلا عنده كبد، اي مشاكل في القولون، اي حاجه، فهو درجه اولى، مساعد للجهاز الهضمي والمناعه ولكل حاجه، والفقر الدم كذلك، ومتميز جدا. ولو عندك برضه الصفرة او الكبد فهو درجه اولى. برضه معك السدر، معك كل الاعشاب هي متخصصه. معك برضه السدر هذا برضه للمناعه كل الانواع العسل متخصص بهذه الاشياء، ولكن في المساعد الاقوى هذا السدر الحضرمي درجه اولى مميز. هذا شعره ينزل خيط ما ينفصلش ابدا، هذا يدل على جوده العسل نفسه. التقينا بالدكتور احمد جعفر الاستاذ بكليه الزراعه جامعه المنوفيه. يا دكتور، ما الجديد الذي لاحظته هذا العام في مهرجان العسل المصري السابع؟ انا شايف الجديد ان فيه اهتمام جماهيري اصلا. العسل في الفتره الاخرانيه بيقابل شويه صعوبات لارتفاع سعره، ولكن الحمد لله انا شايف فيه جمهور وشايف فيه ناس بتشتري وشايف اقبال عليه، لان العوده الى الطبيعه مهمه جدا، وبالذات عسل النحل من الحاجات المهمه جدا لنا في صحتنا عموما يعني. وبعدين ما عادش بقى عسل بس، انا شايف ان في عسل وشايف ان في شمع وفي تمر وفي زيت زيتون، فحاجه كويسه يعني بتغير من سلوك الناس في عمليه الغذاء نفسه. يعني كل مكونات الطبيعه موجوده. نعم. طيب، النصيحه اللي بتقدمها للمستهلكين في مهرجان العسل وما شابهه؟ مهرجان فرصه، ان مهرجان العسل زي اي مهرجان فرصه ان الناس بتتعرف على ايه جديد، فرصه ان الناس بتاخد الحاجه بسعر كويس معقول في متناول اليد، حاجه كويسه. وبدعو الناس كلها انها ترجع للطبيعه في التغذيه، بحكم ان احنا اساس التغذيه، فالتغذيه مهمه جدا الطبيعيه يعني. طيب، في فكره معينه بحثيه شغاله عليها في الجامعه ومثلا عاوز تطورها، او بالفعل لك حد قام بتطويرها هنا في هذا المهرجان؟ والله انا شفت مجموعه العسل اللي هي بنقول عليها اللي هي الاصيل، شايف ان هو مهتم بالفود سيفتي جامد جدا، وتعاملنا معاهم والناس فعلا مهتمين بجوده وسلامه الغذاء متمثل في العسل، فده حاجه كويسه جدا يعني الناس تهتم بجوده وسلامه الغذاء. طيب، جميل. شكرا يا دكتور احمد. شكرا مع الباشا. شكرا. شغل المعده وقوي عضله القلب، ليه فوائد كثيره. اسعارها اقل من العسل ولا نفس الاسعار بتاع العسل؟ لا، نفس اسعار العسل. بس هي بتبقى نفس السعر بتاع العسل، بس لازم تاخد الاطار كله سليم، اللي هو البرواز كله. هي مثلا الزبون ياخد كيلو، اما في البرواز طلع 3 كيلو ياخده، طلع 2 كيلو ياخده. ملاحلكم موجوده فين؟ على طريق المنصوريه وفي اوسيم وبنزل نحل في طريق مصر اسكندريه الصحراوي موالح، وبنزل في المنيا، بنقل النحل في كل مكان. طيب، جميل. احسن. يعني كاستطلاع اعرف ايه السدر المصري وايه مميزاته. طبعا في البدايه كان جودته محدوده جدا، لكن كل سنه بفضل الله ثم بجهود النحالين المصريين تحت اتحاد النحالين العرب، اكتشفت بأنه كل سنة بيتطور السدر المصري بطريقة أفضل، وبإذن الله عز وجل أنا أتوقع أن السدر المصري حيصل إلى مستوى منافس عالميا، وهو يعني في الطريق وممتاز جدا. سؤالك اختلاف المناطق، أكيد حيكون في اختلاف في الجودة بحسب ضمير النحال، موقعه، المنطقة. يعني في السدر من سانت كاترين حسب ما تذوقت وشفت أيضا ممتاز، والصعيد جدا ممتاز.